السلام عليكم، مسيو كيرو معكم. السلام عليكم، مسيو كيرو معكم. Bon، راكم شفتم فروجة، انتم رانا نقوم nouvelle vidéo. راه معنا مسيو ألادان. السلام عليكم، وكما قال لكم مسيو كيرو، اليوم راح نهضر لكم على les profs، les élèves الجزائر. اشطي ان المعنى الحقيقي اللي يضغط هنا يختفي الاستاذ. كيفاش بعدين؟ لا لا. وجهة نظري كيف شحال اللي داخل؟ كاين عندي ربعة من واحدة المريخ، واحدة سوقار، اسمه حبيت طرق. كاين مريخ. صور. كيف؟ صور. ما فيها الشمس، لا وقت الشمس. العشية. الشمس مليحة. مش وياك وياك. درنا bon prix. d'accord، ما تقلقش، العشية روح الحومة نعطيها لك. اشتاك 2 حقيقة الأستاذ. مش مليح. تلميذ على العدد جبريت موسى جديد. اشتاك 3 حياة التلميذ في الدراسة. شو الضبط ديالك كيف راح؟ السلام عليكم استاذ، معليش نقدر طار ندير concurrence مع مسيو كيرو، شكون يدخل retard السفر انا يو دخلت قبل يوم. انا درس، انا درس بزاف طويل، انا انا درس طويل شنو ما كاينش. انا خرج اش طيكا وعلاش نقرا؟ Par exemple الاعراب، est-ce que يعني استعملنا en dehors de l'école؟ حياتي استعملتو. هاني استعملنا. او رياضيات. Cosinus عندنا كي نستعملوه كي نمشيو. Bon، كيما راكم شايفين رانا لحقنا la fin vidéo، ولا عجبتكم ديروا un petit pouce bleu و abonnez-vous وديروا partager، ولا عندكم موضوع ديروا لنا في ال commentaire نبارطاجيو. واذا ما عجبتكمش ديروا لنا abonner، j'aime، partager، باك تعرف كاش صحابكم. والسلام عليكم. آه.